قناة خنيفسة وقناة عبد المغيث تمتع بالوصفات الطبيعية المجربة 1000%. إفطار صباحي ضروري خلال فترة الامتحانات، كيخلص من التعب، الإجهاد، الإرهاق، كيزيد في التركيز وكذلك تنمي الذكاء بالنسبة للأطفال. ممكن أنك ديريها للرضع ابتداء من 6 أشهر باش هكا ما يفيقوكش في الليل. وكذلك هاد الوصفة صالحة لمن يعانون من مشكل فقر الدم، نقص المخزون ديال الحديد، تتقوي المناعة، وكتخلص حتى من مشكل ديال الكحة والسعال والرشح وجفاف ديال الحلق، وكتعتبر سيرو طبيعي اللي غنخدموه مع بعضياتنا. وكذلك بالنسبة للناس اللي ما تيقدروش يفطروا او الرياضيين، كنقول لكم هذا احسن بروتين طبيعي ممكن انكم تعتمدوه، ولكن ضروري يكون عندكم الميكسور او الخلاط الكهربائي باش نوجدوا السيرو ديالنا او الشراب الطبيعي ديالنا. ما تنسوش الا كنتم من محبين الوصفات القصيره والسريعه، غتلقاوها في قناتي خنيفسه كيف شفتوا معايا في البدايه ديال الفيديو الصوره ديال الوصفات اللي تقسمناها معكم. نبداو على بركه الله ونتعرفوا على هذا المنجم ديال الفيتامينات والمعادن اللي كيحتاجها الجسم ديالنا، واش فيها من فوائد ومكونات. على بركة الله، ورقة وقلم لأن المقادير مضبوطة، ووصفة اللي غتهني بزاف ديال الأمهات واللي غادي يشكروني عليها بزاف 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 بزاف. يلا نحيدو الميكسور ونبداو على بركة الله، خاصة لمن يعانون من مشكل الحساسية والربو السعال والكحة. هاد الوصفة ما هي مرة ما هي حارة. نبداو على بركة الله. اول مكون اللي غادي نحتاجو في الوصفه ديالنا هو مكون طبيعي. معروف ان القرد كياكل بزاف الموز نظرا للفوائد ديالو الكثيره، وكذلك الفيتامينات اللي تحتوي عليها. مهم بالنسبه للرجال وكذلك للنساء، تينفع في علاج مشكل البروستات والتضخم ديالها نظرا للغنى ديالو بالفيتامين B6 والالياف اللي كتلعب دور كبير وهام في تقليل مستويات الكوليسترول وتوازن الحالة المزاجية لمن يعانون من مشكل القلق والعصبية وما عندهم خاطر. على فكرة بالنسبة للقشر ما غادي يشلوحوه، إنما غادي نحتفظوا به لأن غادي نستعملوه في الوصفة ديالنا. ما تنسوش أنه كيمد الجسم بالطاقة وكيعالج المشاكل الهضمية، خاصة لمن يعانون من مشكل الإسهال. وهادشي علاش قلت لكم ممكن انكم ديروه لوليداتكم في الفتره ديال التسنين او لا ملي بداو ينوضوا سنينات. طفي على الفران. كنوجد واحد لاكوموند ديال الحريشات غادي نتقاسمها معكم في الحلقات القادمه ان شاء الله باذن الله. دائما الناس اللي تعانيوا من مشكل ديال الغثيان القيء، ونظرا ان الموز تيكون من بين الفواكه اللي تكون شويه ثقيله في الهضم، غادي نزيدو معاه الزنجبيل او سكينجبير اللي كيقلل الخطر ديال الاصابه بكثير من السرطانات. وهادشي علاش كنصحكم انكم ديروهم لوليداتكم، خاصه اللي تعانيوا من مشكل ديال فقر الدم، وما تستهنوش بالامر، لان الزنجبيل او سكينجبير كيقتل لنا الخلايا الضاره في الجسم واللي تتكون واللي اكيد عندها ضرر على الجسم ديالنا. ما نساوش انه كيعزز لنا الصحه ديال الجسم الهضميه. وغادي نحتاجو من هنايا واحد الكميه اللي غادي تخلص من مشكل ديال السعال، وكذلك غتقلل لنا حتى من نزلات البرد اللي كيتصابوا بها الوليدات ديالنا بكثره. غادي نضيف عليه كذلك ملعقه صغيره منه فقط، راها كافيه لتدفئه وتسخين الجسم وزياده حتى معدل الايض. وهنا غادي ناخذ مكون اللي كيزيد الوزن، وكتعتبر هذه الوصفه فاتح شهيه طبيعي، خاصه الناس اللي بغاو يغلاضوا او يسمنوا، وكذلك يبرزوا العضلات ديالهم، وتتنفع حتى بالنسبه للرياضيين وتزيد الوزن بشكل رائع. غادي نضيفو
الشوفان ملعقة كبيرة منه كافية، لكي تعتبر غذاء متكامل واللي عنده فوائد كتيرة. 2 معالق كبارين من مكافح فقر الدم، وأنا كنسميه بالنسبة ليا شخصيا أهم شيء اللي ممكن أنكم تعطيوه للوليدات ديالكم فترة الامتحانات، بحيث أنه كيمنع لنا فقر الدم، لأن فقر الدم راه تيخلي الوليدات ديالنا ما تيركزوش، كيخليهم أنهم ما تيحفظوش بسرعة، وفي نفس الوقت تيولي عندهم مشاكل حتى في الصحة ديال الجسم ديالهم، تعب والإجهاد والإرهاق. وهنايا غادي نحتاجو العنب الجاف اللي معروف على الدور الكبير ديالو في حماية صحة العين، وكذلك تحسين صحة الجلد، وخفض مخاطر الإصابة بأمراض القلب خاصة عند الصغار. نضيفو منه معلقة اللي تتكون كبيرة كافية لأن المكونات اللي عندنا حلوة، وغادي نضيف منه كذلك مكون آخر اللي دائما البنات أنا شخصيا معتمد في الكوزينة ديالي وفي الطبخ ديالي، وكنسميه المضاد الحيوي الطبيعي الانتيبيوتيك طبيعي اللي ممكن أننا نستعملوه وتخلص من مشاكل الجهاز التنفسي، اللي هو الزعتر، واللي كيحارب لنا الأمراض التنفسية اللي من بينها الحساسية والضيقة والربو، وكذلك حتى المشكل اللي تيكون ديال ضيق التنفس. ايوا شفتوا خالتكم عبد المغيث هذه المره جابت لكم وصفه اللي حلوه واللي ما فيها حروره وما فيها مروره، وغادي تعجب بزاف الوليدات الصغار. واكيد كناخذ منه معلقه اولا نصف ملعقه صغيره الا كنا غنديروها للوليدات الصغار، اما الكبار كنديروا معلقه كامله. كنطبخوه مع ربع لتر ديال الماء كيف شفتوا معايا ولاحظتوا. كنطحن المكونات جيدا، واكيد كنخليها حتى كتطلق وتبرد. ممكن انك تحضريها مثلا في الصباح ونخليوها العشيه كيف ما درت انا، وتتبداي كتعطيها للوليدات ديالك في حاله الا كان عندهم مشاكل في الالتهابات ديال الشعاب الهوائيه وعندهم مشاكل ديال السعال. اما الا بغيتيها ليهم غير الفطور وكانوا ما تيفطروش ليك، ما عليك غير تفيقي شويه بكري وجديها ليهم، لان هذا الخليط كيتخاد شويه بارد او لا دافي في خلال فصل الشتاء. ما تعطيش ليهم سخون باش ما يعجبهمش، انما حتى كيبرد وتنعطيوه للوليدات ديالنا كيفطروا به مع الصباح قبل ما يمشيو للمدرسه. اما الا كان بالنسبه للربو كيف قلنا كنعطيوه ليهم بالمساء وما تيشربوش من وراه الماء. بالصحه والراحه الى